السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناه من جديد. واليوم غادي ندير لكم تدبيره ولا وصفه لعلاج الكحه السعال للكبار والصغار وحتى للحساسيه اللي فيهم حساسيه اللي يكحوا بزاف يجربوا هذه الوصفه. انا راني مجربتها شخصيا ونفعتني بزاف وبغيت نشاركها معكم، ان شاء الله تنفعكم حتى نتوما. فيها غير زوج تاع المكونات، عندي الليمون وعندي القرنفل. نختار حبات هكا تاع ليم يكونوا شويه طريين، وعندي القرنفل. هذا الليمون راني غاسلته والقرنفل ثاني. ندي حبه تاع الليمون وندي القرنفل نغرسه كيما هكا فيها. كيما هكا. هنايا درت لها 9 حبات. ما تعمروش الليمونه بزاف، غير كيما هكا. عندي طاوه خاويه غادي ندير فيها حبه تاع الليم، تكون نزيد ندي حبه واحده اخرى. وكيما درت الحبه الاولى ثاني هذه نغرس فيها هذا القرنفل. هاي الحبه الثانيه ثاني درت لها كيما هكا كيما الاولى. نحطهم هنا في هذه الطاوه، ندير عليهم شويه تاع السكر ماشي بزاف، حوالي 2 مغارف ولا 3 مغارف. حنا غادي نصنعوا هذا الوصفه، غادي نصنعوا بها كيما السيرو اللي يتباع في الفارماسي، وهي وصفه طبيعيه ومديوره في الدار. وغادي ندير عليها الماء حتى اللي يتغطى لي الليمون. غطيتهم بالماء، دوك غادي نحطها على النار طيب حتى اللي تشوفوا اللي نتاعكم طاب ولا طري. وهذا السيرو يولي عاقد، تولي غير كميه قليله. الماء ينقص واللون تاعه يتبدل شويه، ومن بعد نولي باش نوريه لكم. ديره يطيب على نار متوسطه، ما تكونش ناقصه وما تكونش قويه بزاف. وهذا هو السيرو تاعي كي طاب وخليته برد شويه. شوفوا خلوه حتى يعقد كيما هكا واللون تاعه يتبدل يولي كيما السيرو. وهذا الليمون شوفوا راه طاب، غادي نصفيه. وهذا الليمونه غادي نعصرها باش نخرج كاع هذاك المحتوى اللي راه فيها الداخل. هذا هو الدواء اللي غادي ينفعنا للكحه. عصروها مليح. وهذا هو السيرو. بغيتو تعاودوا تصفوه مليح غادي نعاود نصفيه. هذا هو السيرو كيما راكم تشوفوا فيه، يجي شباب ويجي عاقد وبنين. ذوق القرنفل والليمون، وما يجيش حلو بزاف خاطر ما كثرناش فيه السكر. هاد الكميه كيما راكم تشوفوا فيها، ما تخلوهاش تفوت 24 ساعه. كل دوره شربوا شويه حتى تكملوه. وعاود كي يكمل لكم ويفوت عليه نهار عاودوا صنعوا واحد اخر. وانا راني متاكده باللي ان شاء الله غادي ينفعكم وغادي تريحوا من هذه الوصفه. ونتمنى تشاركوا الوصفه مع احباباتكم وصحاباتكم وعائلتكم. والى اللقاء في وصفات اخرى ومع السلامه.